and on we'll go. Bon, même si on a plusieurs parties concernant les sucres, aujourd'hui on va voir une autre partie consacrée à l'étude des propriétés chimiques des os. Bon, la propriété اللي غادي ندرسوها هي propriété due à la fonction alcool. Bon, ملي كنا غنهضروا في لا propriété chimique ديال لي اوز كما كتعرفوا ملي كنديروا واحد الاوز بمعنى كيكون عنده fonction soit aldéhyde soit cétone. En plus de ça, il y a une fonction carbonique. Il y a une propriété chimique de la fonction carbonique. Et il y a une fonction hydroxyle, qui est une fonction de l'alcool. Et après, il y a une fonction les deux fonctions. Il y a une fonction aldéhyde, une fonction hydroxyle. D'accord? Bon. أول حاجة غادي نشوفوها هو l'action des acides. يعني غادي نشوفوا l'action des acides. Nous allons l'action des acides بمعنى l'acide fort et l'acide faible. Très bien. يعني عندنا acide fort et acide faible بمعنى dilué. Dilué 6 fois normal. D'accord? Bon, بالنسبة l'action des acides forts, une fois qu'on a l'action des acides forts, qu'est-ce qu'il y a automatiquement déshydratation. D'accord? Qu'est-ce qu'on a déshydratation. وهنا غادي démontrer كيفاش كتوقع لنا déshydratation. بالنسبة l'action des acides faibles, كيوقع لنا فقط واحد سامبل كوبيور ديال لي ليزون اللي كيدير لنا لا ليزون اونتر لي سكر. داكور؟ بون دابا غادي نشوفوا كيفاش تبقى لنا ديزيدراتاسيون يدير لنا لاكسيون ديال لي زاسيد فور على واحد الموليكول. سو لاكسيون دان اسيد كونسونطري اي ا شو شنو كنشوفوا؟ غنشوفوا لاكسيون ديال هاد لي زاسيد فور على واحد سكر ا 5 اتوم دو كربون وعلى سكر à 6 atomes de carbone. L'exemple تعرفوا أن l'action de واحد l'acide concentré على واحد l'aldopentose ou l'action des acides forts غنشوفوا على les aldohexose. D'accord? Bon, بالنسبة l'action des acides forts على واحد السكر à 5 atomes de carbone كيعطينا واحد البرودوي اللي كيتسمى furfural. Fural. بينما l'action ديال واحد l'acide concentré et à chaud على واحد sucre à 6 atomes de carbone كيعطينا hydroxy méthyle furfural. D'accord? دابا غادي نبين لكم كيفاش تيوقع لنا الفورماسيون ديال هاد الفurfural وكذلك الفورماسيون ديال hydroxyméthyle furfural. غادي نديرو دابا واحد السكر 5 اتوم دو كربون. بون كربون 1 فيه فونكسيون اللي هي الديهيد CHO lié مع الكربون 2 كربون 2 lié مع كربون 3 مع كربون 4 مع كربون 5. داكور؟ فوالا كربون 1 كربون 2 عنده OH H فوالا O هنا H هنا OH هنا H OH H OH هنا CH2 OH. D'accord? CH2OH بمعنى H OH. D'accord? Bon, هنا غادي نشوفوا l'action ديال les acides. Voilà, عندنا l'action ديال les acides. يعني قلنا ميليو اللي هو acide d'acidité très concentré et à chaud. D'accord? عندنا واحد aldopentose يعني sucre à 5 atomes de carbone. D'accord?
5 atomes de carbone. On a dans un milieu acide très concentré et à chaud, je vais on a une l'acidité forte et on a déshydratation. Bimena, H, élimination de H2O. C'est ça la déshydratation. On va donc avoir une élimination de 3H2O. D'accord? Et là, je vais 3H2O. Là, je vais 3H2O. 3H2O, on a مثلا OH, OH, on a OH هذه، on a H وهذا H، وغنمشينا واحد H من هنا، يعني ملي تنقول 3H2O بمعنى اوتوماتيكمون خصنا نمشيو ليه 6 ديال لي هيدروجين et 3 oxygènes. D'accord? Voilà, عندي هما 3 oxygènes, 1, 2, 3, d'accord? عندي 6 hydrogènes, 1, 2, 3, 4, 5 et 6. يعني 6 ديال لي هيدروجين. شنو غيولي عندي البرودوي ديالي؟ غيولي عندي هنا البرودوي اللي هو فونكسيون الديهيد، غيتبقى فونكسيون الديهيد ليي مع واحد الكربون عندي اش، فوالا هاد الاش مشات، داكوغ؟ ليي مع كربون واحد اخر، كربون كربون، يعني 1 2 3 4 5. بون هنا شنو غيدير؟ غتبقى لي هاد الاش هنا وغادي تبقى هاد الاش هنا. كتعرفوا بان الكربون خصو 4 ليزون، هنا عنده 1 2 3 1 2 3، بمعنى خصو يكمل 4. هنا غادي تفورم لنا واحد دوبل ليزون هنا ودوبل ليزون هنايا، داكوغ؟ تري بيان. هنا راه بقات لي واحد الاش، هي مازال اش هنايا، داكوغ؟ شنو اللي مشى؟ هنا راه مازال واحد الاو، ها هي او، داكوغ؟ شنو انا كنشوفو؟ لان هذا الكربون هذا عنده 1 2 3 وهذا الكربون عنده هنايا 1 2 4 مزيان، ولكن هذا الاكسجين خصو رابطه، وهذا الكربون هذا تا هو خصو واحد ليزون. شنو غنديرو؟ غتدار لنا واحد ليزون هنايا، وهذا البرودوي اللي حصلنا عليه سميتو فيرفورال. فيرفورال، داكوغ؟ بون هنا شنو كنشوفو؟ بان انطلاقا من واحد السكر à 5 atomes de carbone dans un milieu acide très concentré et à chaud, on a la déshydratation, l'élimination des 3H2O. وهنا بينت لكم كيفاش درنا اليميناسيون ديال 3H2O، وقع لنا واحد الفورماسيون ديال واحد البرودوي اللي هو الفيرفورال، وهذا البرودوي عقلوا اللي هو نون كولوري. نون كولوري بمعنى ما عندوش كولور. مزال هادشي غنحتاجوه من بعد، داكوغ؟ دابا غنبين لكم كيفاش اننا كنفورميو الا كان هاد لاكسيون ديال هاد لاسيد كونسونطري على الكربون على سكر اسيزاتون دو كربون، قلنا كنحسبوا على هيدروكسيميتيل فيرفورال، داكوغ؟ بون بنفس الطريقه، يعني كما بينا بان لي سكر ا 5 اتوم دو كربون كيوقع لهم ديزيدراتاسيون كيعطيونا هاد البرودوي اللي سميتو الفيرفورال. دابا غادي نخدينا واحد ليكزومبل ديال سكر ا 6 اتوم دو كربون، بما ان خدينا واحد لاندو اكزوز، داكوغ؟ وقالوا حطينا حتى هو في واحد الميليو اللي هو اسيد كونسونطري. شنو قلنا تيوقع لنا؟ تتوقع لنا لا ديزيدراتاسيون، بمعنى ليليميناسيون دي موليكول دو، هنا بالخصوص اليميناسيون ديال 3H2O. بون هاد البرودوي اللي كنحصلوا عليه انطلاقا، بون اون فوا تنديرو واحد السكر ا 6 اتوم دو كربون في واحد الميليو اسيد كونسونطري، تنحصلوا واحد نوفو برودوي اللي سميتو هيدروكسيميتيل فيرفورال، داكوغ؟ علاش قلنا لكم عنده اكزوز، عنده 1 2 3. بون علاش سميناه عنده اكزوز؟ راه حنا كاين 6 ديال لي اتوم دو كربون، 1 2 3 4 5 et 6، يعني 6 اتوم دو كربون. يعني خصكم تعرفوا دابا ان لاكسيون ديال لي زاسيد فور على لي بانتوز كيعطينا فيرفورال، ولاكسيون ديال لي زاسيد فور على لي زيكزوز كيعطينا هيدروكسيميتيل فيرفورال، واللي كيتسمى هو واحد ديريفي فيرفوراليك، يعني واحد ديريفي ديال فيرفورال، داكوغ؟ وحتى هو كيكون نون كولوري، داكوغ؟ بون بنفس الطريقه
يعني كما بينا بان لي سكر ا 5 اتوم دو كربون كيوقع لهم ديزيدراتاسيون كيعطيونا واحد البرودوي اللي سميتو الفيرفورال. دابا غادي نخدينا واحد ليكزومبل ديال سكر ا 6 اتوم دو كربون بما ان خدينا واحد لاندو اكزوز داكور وقالوا حطينا حتى هو في واحد الميليو اللي هو اسيد كونسونطري. شنو قلنا تيوقع لنا؟ تيوقع لنا لا ديزيدراتاسيون بمعنى ليليميناسيون دي موليكول دو. هنا بالخصوص élimination ديال 3H2O. بون هاد البرودوي اللي كنحصلوا عليه انطلاقا بون اون فوا تنديروا واحد السكر ا 6 اتوم دو كربون في واحد الميليو اسيد كونسونطري تنحصلوا واحد نوفو برودوي اللي سميتو هيدروكسيميثيل فيرفورال. داكور علاش قلنا لكم الدو اكزوز عنده 1 2 3 بون علاش سميناه الدو اكزوز؟ راه حنا كاين 6 ديال لي دو كربون 1 2 3 4 5 اي 6 يعني 6 اتوم دو كربون. يعني خصكم تعرفوا دابا ان لاكسيون ديال لي زاسيد فور على لي بانتوز كيعطينا فيرفورال ولاكسيون ديال لي زاسيد فور على لي زيكزوز كيعطينا هيدروكسيميثيل فيرفورال واللي كيتسمى هو واحد ديريفي فيرفوراليك يعني واحد ديريفي ديال فيرفورال داكور وحتى هو كيكون نون كولوري داكور. من بعد ما عرفنا كيفاش كيوقع لنا الفورماسيون ديال الفيرفورال وكيفاش كيوقع لنا الفورماسيون ديال الهيدروكسيميثيل فيرفورال واللي قلنا بانه هو واحد ديريفي فيرفوراليك واللي قلنا كذلك بان هذه لو برودوي سوا فيرفورال سوا هيدروكسيميثيل فيرفورال سون دي برودوي اللي هما نون كولوري. بون شنو غادي يوقع لنا؟ هاد لي برودوي نون كولوري سو كوندونس افيك دي فينول صافي. هاد لي فينول هاد لي رياكتيف هادو نون كولوري بينما ديك لي رياكتيف ملي غيتكوندونسا لنا هاد الفيرفورال وهاد الهيدروكسيميثيل فيرفورال افيك سي فينول غادي يعطيونا واحد البرودوي اللي هو كولوري. بون مينو كيفاش هاد لي برودوي ولا هاد لي فينول ولا هاد لي رياكتيف؟ عندنا 3 رياكتيف الفا نافتول عندنا الفا نافتول اورسينول اي ريزورسينول داكور. عندنا 3 رياكسيون. اول رياكسيون اللي هي كتسمى رياكسيون دو موليش رياكسيون 1 كتسمى رياكسيون دو موليش. شنو كديمونطري رياكسيون دو موليش؟ هاد رياكسيون دو موليش هي واحد رياكسيون اللي يوتيليزي باش اننا نديمونطريو بان عندنا دي سكر في واحد السوليسيون بمعنى توت لي اوز داكور. شنو تيكون عندنا؟ توت لي اوز كيتدخلنا الرياكتيف 1 اللي هو الفا نافتول داكور. كيدخلنا هاد الرياكسيون هاد الفينول اللي هو الفا نافتول وكنحصلوا على واحد برودوي اللي هو كولوري ولا كيتسمى واحد الانو اللي هو فيولي داكور. واحد الانو فيولي بمعنى انا كنت في واحد المختبر في واحد اللابوراتوار وبغيت نديمونطري بان عندي في واحد السوليسيون عندي واحد التيوب وبغيت نشوف باللي واش هاد التيوب كونتيان دي سكر ولا ما فيهش دي سكر. شنو تندير؟ تنحط عندي ديك السوليسيون كنضيف عليها هاد الالفا نافتول الى تشونجا لي كولور ولا واحد الكولور اللي هو فيولي داكور. هنا تنقول بان هاد السوليسيون كونتيان دي سكر داكور. بون كاين هاد الشيء كتسمى هاد رياكسيون دو موليش هي اللي كديمونطري لنا على لا بريزونس دو توت لي اوز في هاد السوليسيون. كاين رياكسيون واحده اخرى اللي كتسمى لا رياكسيون دو بيال. بون انا نمسحها له. Deuxième réaction, les réactions de Bial. Voilà. Réaction de Bial. La réaction de Bial est utilisée pour démontrer la présence des pentoses dans une solution donnée. Et nous allons démontrer qu'il y a des sucres à 5 atomes de carbone.
بمعنى عندي كنشوف واش عندي دي بانتوز فواحد سوليسيون وهنا كنستخدم واحد الفينول واحد الرياكتيف اللي هو سميتو الاورسينول سينول داكور. هنا كيفاش كنجبر واحد تيوب في الريزولتا يعني كنجبر عندي واحد البرودوي اللي هو واحد كولوراسيون اللي هي فير يعني كيكون لي كولوراسيون اللي هي فير داكور. بمعنى كنحصل على واحد البرودوي واحد التيوب ديالي فيه السوليسيون الا لبست انا هاد التيوب ولا هاد السوليسيون ولات عندها واحد الكولوراسيون فير تنقول بان هاد السوليسيون contient des pentoses d'accord. واحد الرياكسيون اللي هي الثالثه اللي هي سميتها رياكسيون دو سيليفانوف. هاد لا رياكسيون دو سيليفانوف مالها؟ هاد لا رياكسيون دو سيليفانوف كتستخدم لنا واحد الفينول واحد الرياكتيف واحد اخر اللي هو سميتو الريزورسينول. هاد رياكسيون utilisée pour déterminer la présence des cétoses dans une solution donnée. بون يعني انا كنستخدمنا باش نديمونطريو البريزونس ديال لي سيتوز داكور. الرياكتيف ولا الفينول اللي غنستخدموه اللي غيوقع له كوندونساسيون مع الفيرفيرال ولا مع ديك الديريفي فيرفيرال اللي هو سميتو في هذه الحاله ريزورسينول داكور. قلنا تعطينا واحد كولوراسيون اخرى اللي هي كتسمى كولوراسيون روج. بمعنى انا كنت في اللابوراتوار غيولي عندي واحد التيوب غيولي عندي واحد التيوب كولوراسيون ديالو كي دايره واحد الكولوراسيون عنده اللي هي روج يعني كولوراسيون روج. بون شنو كنستنتجو هنا؟ يعني ان هاد البروبريتي ديال فونكسيون الكول ولا هاد لاكسيون ديال لي زاسيد فور utilisée pour déterminer la présence des sucres dans une solution. من بعد ما قلنا بان سوا الفيرفورال ولا الهيدروكسيميثيل فيرفورال ce sont des produits اللي هما نون كولوري وقلنا كيتفاعلوا مع هاد لي فينول سوا الأورسينول سوا الالفا نافتول سوا الريزورسينول كيوليو كيعطيونا دي برودوي اللي هما كولوري كما كتشوفوا كولوراسيون فير كولوراسيون فيولي كولوراسيون روج. هاد الكولوراسيون اللي كنحصلوا عليها هي اللي كتمكننا باش نديمونطريو شمن تيب ديال لي سكر اللي عندنا في واحد السوليسيون. قلنا رياكسيون دو موليج كديمونطري لنا البريزون ديال توت لي اوز. Réaction de Bial utilisée pour déterminer la présence des pentoses dans une solution. Et enfin, la réaction de Sullivanov est utilisée pour déterminer la présence des cétoses dans une solution donnée. D'accord? D'abord, on va l'action des acides forts. D'abord, on va l'action des acides faibles. Et on va l'action des acides faibles. بمعنى les acides اللي هما dilués. D'accord? Bon. شنو تدير لنا لاكسيون ديال لي زاسيد فaibles على لي سكر؟ لي زاسيد فaibles شنو كيديروا لنا؟ إلا كان عندنا واحد البوليمير كيحولوه لواحد لونسومبل ديال لي مونومير. مثلا عندي انا مثلا سكر ليي مع سكر ليي مع سكر ليي مع سكر. لاكسيون ديال لي زاسيد فaibles شنو تيديروا؟ تيدير لنا هاد الكوبور ديال هاد ليزون اوزيديك اللي كتكون اونتر لي سكر. وشنو تدير؟ كتليبيري لنا دي مونومير مثلا هنا سكر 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 واللي ما مرتبطين حتى بشي حاجه. يعني لاكسيون ديال لي زاسيد فaibles كتشد لنا واحد البوليمير دو سكر وكتحاول لنا كتعطينا واحد المونومير. داكور؟ علاش نديرو هادشي؟ يعني هاد لي مونومير هادو اللي كنحصلوا عليهم انطلاقا من لاكسيون ديال لي زاسيد فaibles هاد لي مونومير ولا هاد لي ستركتور سامبل
est utilisé pour pouvoir les analyser par une technique donnée. يعني كنشد هاد لي مونومير تنشدوهم وتنديروا لهم l'analyse باش نيدونتيفيوهم بواحد التكنيك soit chromatographie en phase gazeuse, soit chromatographie en phase liquide, soit chromatographie sur couche mince. يعني ان هاد التكنيك ولا هاد l'action des les acides faibles et هاد البوليمر ou l'obtention des monomères, les monomères utilisés pour pouvoir les analyser par une technique donnée. D'accord? C'est ça l'action des acides faibles. Bon, grosso modo, هادشي اللي شفناه في هاد الحصة اللي تيجمع l'action des acides forts ou l'action des acides faibles. في الفيديو الجاي غادي نشرحوا les autres propriétés ديال le sucre. Et merci pour vous et merci pour votre attention. ما تنساوش تابوناو في لاشين باش ان شاء الله دائما نلوحوا فيديوهات جداد ودائما نشرحوا جميع لي بارتي ديال لا بيوشيمي وجميع لي موديول ديال لا بيولوجي en général. Et merci.